شوف شوف هادي. السلام عليكم. سلام. سميتك؟ نورا. شحال في عمرك اختي؟ ما عرفتش شحال في عمري. ما عرفتيش شحال في عمرك؟ لا. كيفاش وقع لك انت خرجتي الزنقة؟ ما عرفتش. كيفاش ما عرفتيش؟ ما عرفتش. فين كتسكني؟ ما عرفتش فين كنسكن، ما عارفاش الدار. واش ما عقلتيش؟ لا ما عارفاش. شحال المدة وانت دابا في الشارع؟ من شحال هادي؟ ما عقلتيش شحال، عام عامين؟ ما عرفتش. لا. واش عندك شي مرض اختي انت؟ لا. عندك شي مرض؟ ملي خرجتي الزنقة كيتكرفسوا عليك الدراري؟ لا عادي. كيتكرفسوش عليك؟ لا. انت باغا تبقاي في الزنقة؟ عادي. كيفاش عادي؟ باغا تبقاي في الزنقة؟ بنبقى في الزنقة، عجبني هكا. ما باغيش تمشي تستقر؟ لا. دوي بصراحة. ندير صراحة. علاش؟ ما كدويش بصراحة، واش كاين شي واحد كيبغي في الزنقة في البرد والشتاء؟ ما عرفت، الله اعلم. انت ما بغيتيش تدخلي تسكنها، تسكني تكوني مستقره؟ كاع ما كنفكر في والو، شنو نقول لك؟ عندك والديك؟ لا. ما عندكش والديك؟ لا. انت يتيمة؟ لا بوحدي. يتيمة؟ عندك خوتك؟ لا. ما عندكش خوتك؟ لا. واش ما عندكش ولا ما عقلتيش عليهم؟ ما عنديش خوتي. فين كانوا والديك؟ ما عرفتش، الله اعلم. شحال في عمرك انت ما عقلتيش؟ لا ما عرفتش. قريتي شوية في المدرسة؟ لا. ما قريتيش كاع؟ لا. مع من كنتي مستقره؟ بوحدي. بوحدي، بوحدي. فين كنتي مستقره بوحدك؟ هنايا فين كنت مستقره. انت كدوري في الزناقي كيتهلاو فيك؟ عادي بخير. كيتهلاو فيك مزيان؟ بخير. شنو اليوم هادو اللي كيتهلاو فيك؟ شنو نقول لهم؟ شكريهم. بخير عادي. انت شنو اللي جرى عليك من الدار؟ خرجت لراسي. ما جرى عليك حد؟ لا. قبيلة قلتي لي جراو عليك خوتك. لا خرجت لراسي. على راسك؟ على راسي. عجيتي وانت وخرجتي؟ هاكاك. وعجبك الحال العيشة في الزنقة؟ بخير. ما كيتكرفسوش عليك؟ لا. انت حامله؟ لا ما حاملاش. دابا المغاربة كلهم خوتك تيشوفوك، اشنو تقولي لهم باش يساعدوك؟ ما عرفتش غنقول، الله اعلم، ما عندي ما غنقول. ما عرفتيش ما تقولي لهم؟ قولي لهم باش يساعدوك. فين تسكني؟ فين داواي؟ فين تستقري من الشتاء من البرد؟ ما عرفتش، ما عندي ما غادي نقول هادشي. ما عندي ما غادي نقول. نتمنى ان شاء الله يكون خير اختي. هذاك الشيء اللي كاين. انت بغيتي تستقري، بغيتي تخبي من البرد مزيان. ان شاء الله. دابا بنت الدرب عندنا بعدا كاين في ال secteur ديال بين جميلة واحد وجميلة جوج قصر البحر. هذا ال secteur معروف الدريه ملي كانت صغيرة مطمع ديال بعدا كانت جمال اللي عطاها الله بعدا كاين مطمع ديال الدراري الصغار من وهي صغيرة. توفات امها وهي صغيرة، داكشي اثر عليها، خرجت للزنقه تبلات. يعني صافي ولاو تكرسوا على الناس، عائلتها ما بغاوش داكشي، جراو عليها. انا ما كنعرفش عائلتها شخصيا، كنسمع بان عائلتها جراو عليها من الدار. وراه كتشوف حالتها، السيدة راه déjà كانت حامله ووالده، ودابا عاوتاني ها هي حامله عاوتاني، لا حنين لا رحيم. الناس اللي فهمتي اللي كيراعي عليها بشي كله باش كيعطي، كاين اللي كيعطيها الفلوس، كاين اللي كيعطيها الماكلة، كاين اللي هادي، وكاين اللي كيعطيها البلية. عارفين البلية كيعطيو البلية. حشومه تضيع هاد السيد هادو اللي في كرشتها، ما عرفنا واش ولد ولا بنت، حشومه كتعاسى في الزنقة. هاد الدري هذا هو اللي هاد الدري اللي شافق على هاد الايامات بعدا، كي حتى هو كيمشي كيطلب على ودها وكياكل هو وياها وصافي. هي مريضه نفسانيه ضروري، كاين عندها مرض، ماشي شي وحده اللي كتعامل طبيعي، فهمتي، مريضه وبنادم كيتكرفس عليها في الزنقة، فهمتي. حنا كنبغيو ندخلوا، كنبغيو نديروا شي حوايج، هذيك القضية غيشوفك معاها غيقول شي فكرة ان هذا باغي يدير شي حاجة، اللي كتبقى تبعد، انت بغيتي دير شي حاجة كديرها من بعيد، فهمتي. الا كتعطيها زوينة كتاكل، فهمتي، الماكلة زوينة وشي حاجة تجيبها من بعيد. تهلاو فيها الناس، واحد الموبل هنايا قدام البوسطه، جاو الناس تما كاين عطاو فين دير الناس هذوك، كتنوض كدير تقضي حاجة تما في الدروج، فهمتي. حتى هي ماشي شي وحده اللي واعية ولا هادي، يعني ما عارفه شنو كدير، يعني ما خاصهاش تبقى لا في الزنقة، وما خاصهاش يعني هذا خاصها السبيطار، خاصها فين تعالج بعدا كاين، فهمتي.